من فترة سفيرتنا إلى الكواكب ليلى عبد اللطيف توقعت مين رح يجي رئيس للجمهورية، ويخرج فيها اسم الوزير السابق جان عبيد من قلب صناديق الاقتراع إلى داخل قصر بعبدا. هلا نحن معودين دائما على ليلى وعلى ميشيل حايك وعلى سمير طنب، okay؟ ولكن هلا انضم وجه جديد للجوقة. الرئيس سيكون وقت الاستحقاق اللي له علاقة بما يجري في المنطقة سيكون من خارج 8 آذار، وأنا بقول profil اقتصادي حاكم مصرف لبنان، سياسي جان عبيد، أنا شايفه ضمن هذا الإطار بمعطيات اللحظة هي. هلا فهمت ليش صار من الحكومة؟ بده يعمل carrière جديد بمجال توقعات. هي شغلة فيها مصاري، شو بدك؟ ما غلط كمان، يعني مع الوزير أشرف ريفي يعمل له قرشين. الشغل مش عيب. إذا زبطت معه بريش دغري. مش غلط.